لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي